بيان. دونك ثالثا غنتعرفوا على الفروع اللانهائيه. دونك ثالثا الفروع اللانهائيه. اللانهائيه يعني لي برونش انفيني. اوكي بيان. الله بيان. دونك شنو كنقصد بالمقاربات؟ الفروع اللانهائيه يعني كنقصد بالمقاربات ولا الفروع الشلجميه. اوكي دونك كيفاش مقارب تو سامبلومون هو واحد المستقيم كيقرب منه تقترب او لا يقترب اليه منحنى الداله. تو سامبلومون المقارب هو مستقيم يقترب اليه منحنى الداله بجوار لانفيني. اوكي بليس او لانفيني. اوكي بالنسبه للفرع الشلجمي هو فرع من منحنى الداله تبتعد الدالة على مستقيم ما. اوكي داك المستقيم هو اللي كيتسمى يعني المهم نبداو نكتبو ونتفكروا. اوكي يعني مشى ليا دابا من بالي. بيان. دونك لي برونش انفيني. بيان. دونك اول حاجه غنبداو باسهل واحد اللي هي الليميت. فاش كنحسب لا ليميت بيان سور باش كنعرفوا الفروع اللانهائيه كنعرفوهم بالنهايات بلي ليميت. اوكي دونك الليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس الى واحد النقطه اكس زيرو لقيتها لانفيني بليس ولا موال انفيني. بليس وموال انفيني. دونك هادشي كيخلينا نأول هندسيا كنأولو بان سي دو اف له مقارب عمودي. دونك مقارب عمودي يعني اسامبتوت فيرتيكال. نقول عليه فيرتيكال اسامبتوت فيرتيكال له مقارب عمودي معادلته اكس كتساوي اولا اكس تساوي اكس زيرو بجوار لانفيني. دونك فاش غنكتب لكم لانفيني دابا لانفيني اقصد بها. دونك نكتبها لكم لانفيني اقصد بها زائد ما لا نهايه او ناقص ما لا نهايه. اوكي دونك لانفيني يعني غنكتب لكم لانفيني بحال هكا كنقصدوا سوا بليس انفيني سوا موال انفيني. لا خرجت لكم بليس انفيني يعني راه بجوار بليس انفيني. لا خرجت لكم موال انفيني بجوار موال انفيني. تو سامبلومون كيفاش ميديانيا باش تخيلوا معايا هادشي ميديانيا من الاحسن. دونك لاحظوا معايا مزيان مثلا اكس زيرو مثلا هو هذا. اوكي مثلا الداله فاش كنحسبوا لا ليميت في اكس زيرو بليس كتخرج لنا مثلا بليس لانفيني. مثلا فاش كنحسبوا في اكس زيرو بليس يعني على يمين اكس زيرو كتخرج لنا مثلا بليس انفيني. يعني شنو كنستنتجوا؟ بان لا كانت الداله تؤول الى اكس زيرو بليس يعني كتجي من اليمين كتمشي بليس انفيني يعني من هنا. يعني الداله تقدر تكون بحال هكا. اوكي تقدر تكون بحال هكا بليس انفيني يعني في اكس زيرو لقيتها بليس انفيني. في موال انفيني لا. في موال انفيني سوا كتلقاها بحال هكا سوا بحال هكا. اوكي يعني هذا هو المعنى. يعني فاش كتمشي ليميت اكس زيرو اف كتمشي لانفيني يعني بليس ولا موال انفيني. بليس انفيني راه المنحنى كيكون على هاد الشكله. لا كانت ماشي هنا ولا هنا غير سوا هذا وسوا هذا. اوكي يقدر يكون وي يقدر يكون بحال هكا مثلا. وي كانت معرفه مثلا في اخ كامله صوف اكس زيرو يعني اكس زيرو نحيدوها. وي المهم يعني كتلقى بحال هكا يعني فاش كتمشي اكس كيمشي لاكس زيرو منحنى الداله كيقول لانفيني. هذا بالنسبه فاش كنحسبوا الليميت في نقطه. دونك دابا فاش كنحسبوها في لانفيني. دونك فاش كنحسبوا الليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس الى لانفيني يعني بليس ولا موال انفيني ولقيناها حتى هي لانفيني. نو خلي لانفيني هي الاخرى ديال الحاله دي فيها حتى هي بزاف ديال الحالات. دونك لقيتها مثلا واحد الغيال واحد نومبر غيال واحد العدد حقيقي. دونك في هاد الحاله شنو كنقول هندسيا؟ كنقول بان
سي لو اف له مقارب غيكون هاد المره افقي. دونك سي لو اف له مقارب افقي، يعني اسامبتوت هوريزونتال. هوريزونتال يعني افقي. اوكي، معادلته إيكغيك، هاد المرة إيكغيك تساوي أ، تساوي هاد الليميت كتساوي أ. أوكي، بجوار لانفيني. بمعنى مثلا مبيانيا، نشوفو هادشي مبيانيا. مبيانيا مثلا تحاولوا تخيلوا هادشي مبيانيا. أوكي، مثلا هذا هو المقارب، مثلا هذه هي أ، هي هذه هنا إيكغيك تساوي أ. دونك مثلا في بليس انفيني لقيتي مثلا ليميت ايكالا ا، دونك يعني المنحنى سواء غيكون بحال هكا، سواء يكون تحت المقارب، سواء فوق المقارب، اولا في موال انفيني مثلا سواء غتلقى بحال هكا، سواء بحال هكا، يعني تحت المقارب ولا فوق المقارب. اوكي بيان. دونك كيفاش كتحكم تحت ولا فوق المقارب؟ سواء كيحكم في التقاعر الداله، مثلا في هذه الحاله كتكون محدبه، في هذه الحاله مقعره، هاد الحاله محدبه وهاد الحاله مقعره، ولا كتحسب لا سوستراكسيون. لا سوستراكسيون يعني كتحسب اف دو اكس ناقص مثلا في هاد الحاله مثلا ا ناقص ا. لقيتيه موجب يعني غتستنتج بان منحنى الداله فوق المقارب. لقيتي سالب راه تحت المقارب. متفقين؟ لقيتي سالب تحت سي لو اف تحت، لو لقيتي موجب راه فوق. اوكي بيان. هادو بالنسبه لحالات يعني ساهله، يعني هذا الليميت اللي حسبتي مثلا في اكس 0 لقيتي لانفيني، ولا حسبتي في لانفيني ولقيتي واحد النومبر غير، واحد العدد حقيقي. دونك الحاله الثالثه هي اللي فيها الحالات بزاف، لو لقيتي ليميت في لانفيني كتساوي لانفيني. دونك في هذه الحاله كتستعمل طرق اخرين باش تعرف واش اسامبتوت، واش فرع حتى الجميع اكسيتيرا. بيان. دونك نديرو الحاله الثالثه على شكل خطاطه باش نعقلوا عليها. دونك كنحسبوا الليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس الى لانفيني، كنلقاوها كتساوي حتى هي لانفيني بليس ولا موا لانفيني، وهنا بليس ولا موا لانفيني. دونك في هذه الحاله كنلزمو اننا خصنا نحسبوا اف دو اكس على اكس، الليميت ديال اف دو اكس على اكس. دونك في هذه الحاله كنحسبوا عندنا ثلاثه ديال الحالات. كنحسبوا الليميت ديال اف دو اكس على اكس. اكس يؤول الى لانفيني، نفس هنا كنتي خدام بليس انفيني غتبقى خدام بليس انفيني، خدام في موال انفيني غتبقى خدام في موال انفيني. دونك سواء غتكون كتساوي زيرو، سواء كتساوي الليميت ديال اف دو اكس مقسومه على اكس كتساوي لانفيني، او الثانيه تحصل على لانفيني اكس يؤول الى لانفيني، سواء غتلقى الليميت ديال اف دو اكس على اكس كتساوي واحد نومبر غير نون نول، يعني واحد العدد حقيقي غير منعدم، يعني ينتمي الى ار ايطوال. دونك في هذه الحاله حتى هي عندها جوج ديال الحالات اخرين. دونك اجيو نشوفوا هذه الحاله وهذه الحاله. دونك لو خرجت لك لا ليميت كتساوي زيرو، دونك شنو كتأول هندسيا؟ التأويل الهندسي ديال هذه ديال زيرو. دونك باش تعقلوا مزيان، فاش كنلقى ليميت زيرو شكون اللي كيغلب، البسط ولا المقام؟ المقام، حيت المقام الا كان كبير العدد كيقول صفر، يعني الا كان لقيتي صفر يعني كتستنتج بان هذا هو اللي كيغلب، اللي لتحت هو اللي كيغلب. يعني في هذه الحاله شنو كتقول؟ كتقول بان سي لو اف له فرع شلجمي. شنو يكون يبان لكم هنا؟ بيان. دونك سي لو اف له فرع شلجمي بجوار لانفيني، يعني نفس هذيك اللي كنتي خدام فيها لانفيني هنا، بجوار لانفيني. اتجاهه المهم، اتجاهه محور
الافاسيل. الافاسيل يعني هذا مثلا بحال اللي قلتي لي زابسيس لوردوني. اوكي لوردوني. دونك الافصول هو اللي كيغلب، يعني محور الافاسيل. يعني المنحنى كيقول يعني كيقرب من اولا كيمشي يعني بواحد الاتجاه نحو محور الافاسيل. دابا شنو كنقصد بفرع شلجمي؟ دونك شلجم حنا عارفين شلجم كيكون على هذا الشكل. اوكي دونك شلجم كيكون على هذا الشكل يعني بارابول. اوكي دونك فاش كنقول فرع يعني واحد جزء منه فرع واحد جزء يعني كيكون على هذا الشكل المنحنى. فاش كنقول فرع لاحظوا معايا، فاش كنقول يعني اتجاه محور الافاصيل راه ماشي كيقرب منه كيبعد منه، ولكن يعني دغيا كيمشي. اوكي يعني كيطلع دغيا. مثلا فاش كنقول محور الارجل كيمشي بحال هكا مثلا. اوكي يعني كيمشي دغيا مع بحال قلتي كيتسابق. دونك في هذه الحاله مثلا كيتسابق مع محور الاراتيب، في هذه الحاله مثلا كيتسابق مع محور الافاصيل، ولكن كيبعد منه بحال اللي قلتي مثلا طاق وهذا كيبعد منه كيمشي بحال هكا. اوكي بيان. دونك يعني كيفاش